ازاي حضرتك عامله ايه؟ لا. الله يخليكي. بصي معاكي مدام نهله الفسواتي. نهله الفسواتي. انا مرات الشيخ مازن اكبر ضجوع. الله يخليك. ازيك يا دكتور عامل ايه؟ الله يخليك. انا كنت عملت عمليه من 3 ايام يا دكتور، والدكتور محمد مسكي موبايله في بطني وهو منزل برنامج اللاين وبرن ومصاحب بنت اسمها مريم. التليفون بتاعها بيطلع ركبيني، يعني صوت الرنه بتاعت اللاين عاليه جدا. خلي الدكتور يجي ياخد موبايله. انا تعبانه معدتي جدا، بيرني تليلم تليلم وعناية دكتور مريم. طب اعمل ايه يا دكتور انا؟ بص هو عمل لي عمليه ونسي الموبايل في بطني، وبطني بيرن صبح وظهر ليل، منزل واتساب لاين ايمو كل الحاجات السكسي اللي يجي حطهم في الموبايل بتاعه. اعمل ايه انا حضرتك يا دكتور؟ هو نفس الموبايل جوه بطنه؟ ايوه. ايه العمليات الفاشله دي؟ انا حاسه نفسي ان انا هموت، والموبايل بتاعه سوني اريكسون معفن من غير كفر حضرتك ومش مشحون، وكل شويه البطاريه عايزه تخلص تي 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 بتقول كده. اعمل ايه؟ على الاقل يشحن الموبايل